بكم خواتي حبيباتي، رمضان كريم وكل عام وانتم بخير. اليوم راح أجاوب على كثير من الأسئلة اللي تجينا في بداية شهر رمضان الكريم. السيدات الحوامل الأسئلة اللي يسألونها: أصوم أو ما أصوم؟ طبعا هو هذا السؤال مفروض فقهي، بس طبيا وعلميا احنا نحاول ننصح السيدة الحامل بأفضل شيء، لأن احنا صحة الجنين تهمنا. فإذا كنت بأول الأشهر الثلاثة الأولى وحامج كان قوي، استفراغ باستمرار، ما تقدرين تستطيعين الصيام لمدة فترة الصوم، فيجب على السيدة الحامل أن تفطر بهاي أول 3 أشهر. إذا كانت قادرة وحامها كان خفيف، فهو نشوف حالة المريضة الصحية، ما عندها فقر دم، ما عندها مشكلة بالغدة الدرقية، ما عندها مشاكل بالالتهابات المجاري البولية، هاي كلها لازم تتصلح وتتابع. فإذا كانت الأمور سليمة فممكن أنه تصومين شهر رمضان. أحسن فترة للصوم هي فترة الوسط، اللي هي خلينا نكون بين الشهر الرابع والشهر الثامن، تكون أمور الطفل مستقرة. نحب إنه نفهم السيدة الحامل إنه الطفل ما راح يأكل من الأكل اللي تاكليه، راح يأخذ من خزين الأم. فالفيتامينات والأدوية اللي راح تاخذيها بعد الفطور ممكن تاخذيها يعني بعد الفطور بدل ما تكون أثناء النهار في فترة الصيام. الأسئلة اللي تيجينا: هل فحص النسائي ممكن بالفترة الصوم؟ طبعا الفحص النسائي لا يفطر. كثير من السيدات يخافون يزورون طبيبة نسائية ظنا أنه الفحص النسائي يؤدي إلى الفطر. هل سحب الدم يفطر؟ لا، سحب الدم لا يفطر. إعطاء الأبر الوريدية إذا عندها التهابات سواء نسائية أو التهابات ممكن بالرئة، ممكن تأخذ أبر الالتهاب أيضا ما تؤدي إلى الإفطار، إلا إذا كانت الأبر فيتامينات مثل أبر البيبلكس أو الحديد، فننصحها إذا كان عندها هيك نوع من الأبر تأخذها بعد فترة الفطور. السؤال اللي يسألوا البخاخات اللي عندهم ربو أيضا لا تفطر، بس ممكن نقول تبرع الدم، غسل الكلى، يعني تعامل مع الدم مباشرة، هاي الأشياء اللي هي تفطر السيدة. أما بالنسبة آخر شهر من الحمل ممكن يكون ثقيل، بس مع هذا إذا استطاعت الصوم فممكن الصوم، لأنه شرعا مو قانونا، خلينا نقول طبيا، أنه المفروض تعوض الصوم وتدفع كفارة. طبعا في حال أي استفسار أو أسئلة اتركوها في التعليقات، وحنسوي قرعة، وصاحبة التعليق الفائز راح إن شاء الله تربح ويانا استشارة مجانية بمركزنا.